العصافير احنا بالنمساوي ضربوا خظائف تحذيريه لنطلع. طلعنا وصلنا نص الطريق افتكرت العصافير ورجعت جبتهم تحت القصف، يعني رحت جبتهم وجيت. خليك مهتم فيهم لانه الروح العصافير الطير هذا لازم يهتم فيهم، لازم احافظ عليهم زي ما انا روح انه روح بحافظ عليهم، بخاف يقصفوا من اسرائيل. طبعا بخافوا العصافير، وإلهم اسماء. انا مسمي واحد على اسم بنتي وواحد ابن بنتي وواحد على اسمي انا، يعني عندي يارين واحمد وفخر تاج. بطعميهم وبشربهم وخلصوا الاكل. لما انقصفوا بخان يونس عند البلديه القديمه تحت القصف كنت ادورهم على الاكل. ما أنا فقدت جوزي بالأول، فقدت جوزي وفقدت أخوي شهيد بلبنان. أولاد عمي لسه من أسبوع 2 استشهدوا وواحد مفقود، وطلعت من لبنان بالحرب. عشت بحرب ال 78 باجتياح لبنان، كان صعب كتير. وعشت بحرب 82 اللي هو صوف في جوزي واستشهد. وطلعنا من 82 على الجزائر، من الجزائر جينا على فلسطين. شفنا كمان الحروب هون، الانتفاضة الأولى والثانية والثالثة حضرتها، وهي الحرب حضرتها. يعني انت لاحظ لما ينزل الصاروخ من الطيارة، لو انت هون بتشوفهم هن بينقذوا، ما تقولش انه طير، بينقذوا زينا زيهم.